السلام عليكم البنات، كي دايرين الحلقات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في قناه الزهره اسلام. اليوم ان شاء الله فلوق جديد جيت نشارك معكم اول نهار غادي ندوزوه في الباديه. كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، والفيديوهات اللي جايين من وراء هذا الفيديو حتى هو غادي يعجبكم ويعجبكم ان شاء الله، وتشجعوني وتعملوا لي واحد اللايك وكومونتير زويون باش تشجعوني ونبقى ننزل لكم فيديوهات اللي كيكونوا غزالين البنات. اليوم الصباح فقت بكري باش نشارك معكم الشروق ديال الشمس اللي هو منظر جد رائع البنات. كنت تمنيت انكم تكونوا معايا وتشوفوا هذا المنظر غزاله البنات. كتشوفوا هاد الشميشه جايه طالعه، واحد الجو غزال كاين هنايا في الباديه او العروبيه. مهم غندوز باش غادي نفطر، ودابا من بعد ما فطرنا وجمعنا الروينه وداكشي غادي ندوز باش غادي نوجد معاكم الغدا. هنايا البنات غادي نصوب الدجاج. المهم حنا راه جينا هنايا يعني راه جايبين معنا غير المعينات باش غادي نقضيو. المهم داكشي اللي عندنا غادي نقضيو به. عندي هنايا بصيله متوسطه غادي نحكها في الحكاكه الغليظه كما شفتوا معايا. وهنايا عندي الدجاج اللي غسلته من قبل وغادي نضيفو على ديك البصيله. صافي البنات، وغادي ندير لقامتاتي. غادي ندير هنايا شويه ديال البزار، وغادي ندير شويه ديال السكنجبير، وغندير شويه ديال الخرقوم، وغادي نضيف هنايا شويه زيت العود، وغنضيف شويه الزيت العاديه. المهم نصايب عادي اي وحده كتعرف تنصب. وقلت غادي نشارك معكم الغديوه ديالتنا وصافي. كما شفتوا معايا هذه هي الاقامه اللي درت، وغادي نحطو فوق البوطه باش يتشحر ليا داك الاقامه وتدخل ليا في الدجاج. انا البنات راني كنطيب في الغداء وحاضيه من الشرجم، هادي الشجيرات بحال هكا كما شفتوا معايا. المهم انا غادي نخرج ندير لكم واحد الدويره هنايا في هاد البلاصه. المهم هنايا البنات راني ضفت شويه الماء فين تقلى ليا داك الدجاج، ودابا خرجتكم باش تشوفوا هنايا الجرده ديال الدار. هنايا راه يلا بدينا كنزرعوا هنايا الشجيرات كما شفتوا معايا. هذه البنات الشجره ديال الخوخ دايره هاد الوريدات زويونين البنات. اول مره كنشوف الشجره ديال الخوخ والورد ديالها. وهذه البره ديال الدار كما شفتوا معايا الدنيا ولات خضراء وزوينه. ان شاء الله لا بقى لينا شي وقيت في العشيه غادي نطلع لكم جيت الجبال الفوق، غادي نوريكم ديك البلاصه حتى هي زوينه البنات. مهم جينا نبدلو شويه الجو، وهذا مكان هذا هادشي علاش غبرت عليكم وصافي. هادو شجيرة ديال الزيتون البنات. هذاك هو الشريجيم ديال الكوزينه اللي كيطل على هاد البلاصه. المهم البنات دابا غادي نمشي نرجع لكوزينتي نشوف الدجاج واش تقلى ولا مازال. كما شفتوا معايا من بعد ما تقلى ليا الدجاج غادي نضيف له الماء وغادي نخليه حتى يطيب. وصافي ودابا غادي ندوز باش غادي نقي الخضره اللي غادي نضيفها في الكوكوت. من بعد ما ضفت ليها الماء غادي ندير غير بطاطا وخيزو. كما كتعرفوا هاد الخضره
محبوبة عند المغاربة، يعني المريقة ضروري تكون فيها البطاطا وخيزو، وهاد الخضرات هما اللي كيتكلوا بزاف. من بعد ما نقيتها وغسلتها غطفتها في الطنجرة وخليتها حتى طابت مع ديك اللحيمه. من بعد ما طابت دابا غادي ندوز باش غادي نحط الغدا. والبنات هذه هي الغديوه ديالتنا، كنتمنى انها تعجبكم. هذه المريقه اللي وجدت معكم وخبيزات وحطيت شويه ديستير وصافي. دابا من بعد ما غادي نتغداو ان شاء الله نغسل المعينات وغادي نرتاح واحد شويه وغادي نطلعوا جيت الجبال. هاد البلاصه البنات هي زوينه البنات كما شفتوا معايا، كاينه طليع نيت البنات، عرفتي راه من طلعت حتى سخفت كما كتشوفوا الخضوره. واحد العود تما البنات غزال، تمنيت انه يتشد ليا في الكاميرا ولكن الكاميرا ديال التليفون عندي شويه عيان ما تشدش ليا مزيان، ولكن العود تبارك الله على من زيناتو غزاله البنات. دابا البنات من بعد ما رجعنا للدار درنا الكوتي تاعنا، ودابا صرت نغسل في هاد الماعن ديال الكوتي كما شفتوا معايا. غادي دغيا نزرب عليهم ونحيدهم باش تصبح الكوزينه نقيه. المهم هذا ما كان، وغادي ندوز باش غادي نوجد واحد عشيوه خفيفه. غادي ندير غير حسيوه وصافي باش نعسو خفاف. كنتمنى البنات ان هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيو لي الفيديو وتشجعوني. لاول مره كيشاهد القناه تاعي قناه زهره اسلام، ما ينساش انه يدير الاشتراك ويفعل الجرس باش يتوصل باي جديد. ولا كانوا كيعجبكم بحال هذا النوع ديال الفيديوهات، ديال النوع ديال هاد الفيديوهات نشارك معكم النهار تاعي كيفاش كيدوز، قولوا لي في الكومونتير نبقى ندير لكم بحال هاد الفيديوهات. وصافي هذا ما كان، وكنتمنى انكم تشجعوني البنات، راني محتاجه للتشجيعات ديالكم باش القناه تطلع واحد شويه ونكمل القوانين اللي باقي ليا. وهذا ما كان، وشكرا لكم بزاف، شكرا للبنات اللي كاع اللي كيشجعوني، الاخوان والاخوات كاع اللي كيتبعوني، شكرا لكم بزاف، تنشكركم وصافي. المهم البنات غادي نشلل هاد المعينات وغادي نخليهم حتى ينشفوا، عاد غادي نستفهم في بلايصهم. ودابا البنات غادي ندوز باش غادي نوجد حسيوه كيف ما قلت لكم. درت هنا واحد بصيله صغيره حكيتها ودرت لها شويه البزار وضفت شويه زيت العود وغادي نطيب الشوفان. وبصراحه راني منزله لكم فيديو ديال هاد الحسوه ديال الشوفان اللي كتجي جد رائعه، غادي نخلي لكم الرابط تاع في صندوق الوصف. دابا مشات البوطه غادي نخليها تشحلي ديك البصيله ونخلي المعينات كما قلت لكم هنايا كتسقطروا وغادي نشفهم ونرجعهم لبلايصهم. المهم غادي نقلي هاد البصيله باش كتجي ديك البنه في ديك الحسوه. هي هاد البصيله خاصك تقليها مزيان كما شفتوا معايا. ودابا غادي نضيف ليها الماء اللي كنت مسخناه من قبل.
صافي البنات، ودابا غادي نضيف ليها الشوفان اللي هو هذا. بالنسبه للبنات اللي ما تعرفوش الشوفان هو الخردل، راه كيتباع الكيلو وكيتباع بالباكيه. بغيتي تاخديه بالعبار كتاخديه، بغيتي تاخديه الباكيه كتاخديه. وبصراحه هما بجوجهم زوينين، انا كتعجبني الحسوه ديال الشوفان زوينه. كما كتعرفوا انه عنده فوائد جدا رائعه ومزيانه للوليدات، وعنده عده استعمالات. يمكن لك ديريه حسوه، يمكن لك ديريه كوكيز، عنده بزاف استعمالات. انا حاطه لكم البنات جوج وصفات ديال هاد الشوفان، دايره حسوه ومصايبه على شكل داك اللي كيقولوا ودايره على شكل كونفليكس، حتى هو مصايبه بالشوفان. غادي نخليو لكم صندوق الوصف. وديال الحسوه تاعتنا من بعد ما طابت دورتها بالحليب. هذا البنات الحليب ديال البقره صراحه جابيها غزال بزاف، وكنقدمها لكم بالصحه والراحه مع شويه ديال التمر. كنتمنى البنات ان هذا الفيديو يعجبكم. السلام عليكم، الى فيديو مقبل.